السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحيحه جيده ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم ما غادي ندير لا وصفه، ما غادي ندير حتى حاجه، غادي نشارك معكم واحد المشتريات ديالي. قلت دابا نجلس على خاطري ونوريكم المشتريات ديالي. كاين كنشريهم من ايفروشي كنت ناخذ عندهم واحد الوقت في حبس، ما بقيتش كناخذ، ما بقاوش كيعجبوني، ولكن دابا وليت كناخذ عندهم وتيكونوا عندهم ميزات زوينين. انا هادشي يلا خديته غنوريكم، وعندي مازال حوايج اخرين جداد كنت خديتهم. دابا علاش تيديروا دي كادو في لانيفرسير ديالنا؟ تيديروا لنا شي حاجه زوينه. دابا خديت هادو، هذا واحد لوسيون مزيان لوجيه، هذا واحد جيل دوش و ميم طون شامبوان هادو، وهذا مديور من الرمان، وهذا لي غروزاي هادو كاينين هنا في فرنسا، ما عرفتش شنو سميتهم بالعربيه. هذا تاع لو بان، واخا هكاك تدوشو به، تاع البانيو زعما هكا، ولكن تدوشو سي ميم طون. هادو بثلاثه وراه كبار، ومعاهم هذا ديال اليدين ديال نكهه تاع التفاح. هذا تاع نكهه التفاح، دابا نحطوه في لافابو ولا في شي بلاصه. المهم غسل اليدين وصيفطو معاه، ومعاهم هادي. المهم هادشي اللي كنوريكم، هادشي كامل وكومونديت معاهم هذا الكونتور دو زيو، الدوره تاع العينين. هذا الدوره ديال العينين زوين. المهم هادشي كامل 6 €. كنت حاطه هذيك هنايا ولكن ماشي يعجبني. المهم هادو كلهم اللي وريتكم دابا 6 €. يعني داروا هاد لوفر حيت انا مشاركه معاهم، يعني ملي كتشاركي معاهم تيديروا معاك دي زوفر زعما زوينين، رخاص، ماشي غاليين. يعني 6 € في هادشي كامل، راه ما غاليش، 12 في هادشي كامل. الوغ هادشي اللي تقديتو عندهم، انا شفت هذه اللي عجبتني عندهم، راه مازال ما محلونيش. هادشي راه غير اليوم جاوني جوج تاع الكراطن. نزيد هادشي زيد لي مازال، ما فكرتش خصني نجيب موس بلات غنحيدو. هذا عرفتي شنو هو؟ نوريه لكم تشوفوا واش غادي تقولوا لي اشنو هو. شوفوا دابا هذا هو اللي عجبني. داكشي علاش قالوا لي عندنا هاد لا بروموسيون على هاد لي جيل دوش شامبوان، عاوتاني هاد باش نغسلوا اليدين، وهادي 6 €. وديك الساعه قلت لهم واخا ناخذهم 6 € ما غالياش. وهادي كادو، هادي شنو هي؟ منها فيها المرايه وكتشارجي التليفون. يعني هادي تتشارجوها مزيان. بحال دابا انا ملي كنخرج بعض المرات تنبغي نعيط ولا شي حاجه، نلقى التليفون ما مشارجيش ليا مزيان، ملي تيكون ليا التليفون ما مشارجيش مزيان تنوحل. هادي دابا عندي هذا هو داك لابريز اللي كيديروا معاها، يعني نشارجيها مزيان في الدار، تتشارجاش في الطوموبيل، نشارجيها مزيان في الدار، وديك الساعه نشارجيها في الطوموبيل، ندير فيها البريز ونديرو في التليفون وغتشارجي ليا التليفون بحق. هادي خصني نكون شارجيتها مزيان. انا ملي شفت عندهم هادي قلت ضروري خصني ناخذها. وعندي هادي حتى هي كانت ليا كادو، هادي صيفطوها ليا في لانيفرسير ديالي. حتى هي صيفطوها ليا، هادي صيفطوها ليا كادو. يلا غنحيد ليها انا، صيفطوها ليا في الكادو ديال لانيفرسير. هادي بالنسبه للناس اللي كيديروا سبور على دقه القلب وعلى بزاف تاع لي كيلومتر اللي كيديروا بزاف د الحوايج. هادي فيها مازال هي باقا جديده، يلاه حليتها حداكم. المهم هادي خصها
ان نشارجوها. هادشي درت ليها وصيفطوا لي هذه حتى هي كادو. بغيت نوريكم شحال من كادو كيعطيو. صيفطوا لي هاد لا تخص حتى هي كادو، حتى هي مازال ما حليتهاش. نحلوها حنا نشوفوا كي دايره، نوريها لكم كي دايره. هادشي كامل اللي بغيت نقول لكم هو ان ايفروشي راه داكشي كديرو كوميم زوين وتعطي لي كادو. شتي هاد السيكاش. وعندي واحده اخرى جديده راه عندي مازال تقديت عندهم غير هاد الشهر، تقديت عندهم 3 المرات. هادي حتى هي كادو. دابا هادي كادو وهادي كادو، وهاد المكانه جاتني كادو في لانيفرسير ديالي باقا جديده ما حليتهاش. وعطاوني هاد لوبوم هذا تاع الكاريتي تاع الشنان، بحال ملي تيكون البرد تيتشققوا تديروهم. وهاد الكاريتي زوين، هذا هو كادو. واليوم عاوتاني جاتني واحد الكرتونه مازال ما حليتهاش، بغيت نحلها حداكم. تتكوموندي 2 جور عندك لا كوموند ديالك، تشري شي حاجه ولكن تكوني كليونت عندهم وتنكوموندي راه باغ تليفون. تنهز التليفون كنعيط غراتوي بعدا ما فابور، ما كتخلصوا حتى شي حاجه. وتيجي للدار 2 جور ولا يومين وما كلشي جاك. يعني غتختاري في هادشي كامل. كاينه هاد الريحه وهذا الريحه وهذا الحليب تاع لوكور فيه الريحه وهاد السيروم وهاد لا كريم 2 جور. تختار واحد فيهم، تختاروا واحد فيهم ولا تختاروا هاد الصاك. وهاد الصاك ماشي تاع يفروشي، تاع لا مارك دانيال ايشتر. راه الصاك مكتوبه فيه دانيال ايشتر. هادي سيتي مارك دانيال ايشتر. انا شفت هاد الصاك عجبني، يلا كومونديت هادي اون سيمين. هادشي اللي قلت لكم جاني، والصاك عجبني. قال لي راجلي انت دابا تتشوفي هادشي. قلت ليه لا الصاك ما نحليتوش دابا. هاد الصاك مازال ما حليتش. هادو اللي جاو هاد لا مونطخ اللي كانت جاتني في السيمانه هي وحوايج اخرين ما وريتهمش لكم. وهادشي اللي جاني اليوم عاوتاني تاع جيل الدوش وهادشي كامل. وعاودت عيطت ليهم ودرت كوموند وما فايت ليهم صافي وجدوا لا كوموند وصيفطوها. نورمالمون هادي معاها باش تشارجي يمكن، ولا غتنديرو لا بريس تاع التليفون ديالنا وصافي. المهم هادشي نسيبو من هنايا. ما قلت نشارك معكم ونوريكم زعما ايفروشي راه فيها حويجات زوينين. شتيها مازال باقا مسدوده. هادي راه لا تروازيام كوموند. هادي ثالث كوموند درتها عندهم. ما عرفتش واش تحل ليا هكا ولا لا. نجيب نص. يعني داكشي عندهم الصراحه زوين. ملي تكوني عندهم كليون تبدا يعيطوا ليك ويصيفطوا لك تيصيفطوا لك بحال دابا 50%. دائما عندهم 50%. راجلي كيشوف فيا ندير الصباح. كاينه هاد لا كريم اللي وريتكم قبيله. هاد لا كريم تاعش كريم دو جور يمكن كريم دو سون. فيها 30 تاع لي زويل. فيها 30 تاع لي زويل 30 تاع الزيوت اللي مختلطه لداخل. دابا انا هاد لا كريم دابا علاش تنشوف فيها هكا. هاد لا كريم انا ما كومونديتهاش. منين انا كومونديت عندهم بزاف انا كومونديت هذا. راه ها هو واحد اخر كاين باقي مازال شي ما تحل حتى هو باقي جديد. قلت غادي نكوموندي هادشي علاش كامل على هاد الصاك اللي شفتو دابا. الوغ دابا لقيت المفاجاه، لقيت هادي. نورمالمون ما يصيفطوش هادي. انا السيده فسرات ليا دوك اللي وريت لكم خصني نختار حاجه وحده.
فوالا هي هادي هاد لا كريم، ولكن هي قالت لي اختاري وحده في هادشي كامل ولا الصاك. انا قلت لها نفضل الصاك، لي كريم عندي. ومع ذلك ملي تقديت عندهم دابا 3 د المرات، وهي الشهر اللي فات تقديت عندهم عاوتاني، الوغ صيفطوا لي هاد لا كريم. وهذا وهنا عاوتاني دابا منين قديت عندهم يعني عاودوا صيفطوا ليا ويديروا دي زوفر عاوتاني. المهم ما عليناش. دابا شنو الصاك، هادشي كامل انا على الصاك، ولكن لا كريم ماكنتش نتسنى. هادي زادوها ليا، الله يخلف عليهم. قولي الله يخلف عليهم وشكرا ليهم بزاف. هانتي عجبوني لي كريم دو جور ودو نوي. انا هادشي كامل درتو على هاد الصويك سامبل تاع الجلد. دانيال اشتر لأن مارك معروفه. ها هو شتي فرحانه بصاكي ولا غزال. هي مكتوبه فيه دانيال اشتر، يعني ماشي ديال ايفروشي. حاول باش من يعني فيه السميطه هادي ديالو تيتهز بحال هكا غزال، يعني كيف عجبني في لا فوتو، يعني فيه هادو بحال هكا باش يتسدوش في الجناب بحال هكا. انا دابا غاديه للمغرب، يمكن غنديه معايا. المهم هذا تيت فوالا بحال هكذا. بحال هكذا انا شفتو وعجبني، قلت ضروري ندير لكم كوموندي لهذا الصاك. المهم انا وريتكم كلشي، وهذه لا كوموند تاع البارح اليوم حتى هي هادي. انا هادشي كامل انا تخبقت كومونديت عندهم بزاف. هادشي باقي جديد وشحال حاجه باقا جديده ما حليتهاش. نتمنى احبائي ان هاد لا فيديو ما تكونش طويله عليكم. ما عمرني جمعت معكم، ما عمرني قلت لكم شي حاجه. المهم تنتمنى نسمع لكم اخبار الخير، وتنتمنى البنات اللي عندهم قنوات بحالي ان القنوات ديالهم ان شاء الله الرحمن الرحيم ينجحوا ليهم. وتنتمنى الخير لاي يوتيوبرز، ماشي بحال دوك اللي تيوصلوا وكينساو كل شيء. يعني بغيتي الخير راسك بغي لواحد اخر، يعني ما تديريش شي حاجه ما تتخلصيش عليهم شي حاجه. يعني الواحد لا كانوا البنات يتعاونوا بيناتهم مزيان، ولكن هادشي ما كاينش دابا. ولكن الله يجبنا في الصواب، والبنات اللي تيعرفوني وغادي يشوفوني حنا متعاونين بيناتنا. وتنتمنى ربي ما يحشمناش، وتكون هاد لا فيديو تكون خفيفه ظريفه وراكم عزاج. تنتمنى تقولوا لي بصدق على هذا الشيء تاع ايفروشي، وعلى حساب دوك لي كادو ديالهم زعما زوينين بزاف. نتمنى نكون خفيفه الظل وبصحه كي تنقول لكم. الى فيديو قادم احسن من هذا ان شاء الله. Caught in the crossfire.